السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بألف خير. هذا الفيديو الاول في الدروس تاع لا كونتابيليتي فينانسيير. الدرس الاول هو لي فلو. نبداو معاه. اول حاجه قبل حابه نقول لكم بلي لا كونتابيليتي فينانسيير راهي سهله بزاف بزاف بزاف، ماهيش صعيبه. تحب واحد اللي يحط راسو يبراتيكي خلاص يهزها بالخف. ثاني حاجه، لا كونتابيليتي فينانسيير ماهيش تحفظه، لازم تفهموا. اللي يقولكم احفظ، لا سي تفهم، مكانش تحفظها فيها. اوكي، نبدا. وش هما les flux? Un flux est une quantité de biens et services ou de valeurs monétaires en mouvement entre l'entreprise et ses partenaires, des flux externes ou au sein de l'entreprise elle-même، يعني داخل المؤسسة. des flux internes نحبو نشرح لكم برك هنا une quantité de biens ou services، يعني كمية تاع سلع، أو حيكون كاينين خدمات، تختاش كاينين مؤسسات تبيع السلع، تنتج دي برودوي فيني اللي هي منتجات تم الصنع، تشري السلعة لي مارشانديز تعاود تبيعهم. تسمى كاين انواع من لي زونتربريز، وكاين انواع اخرى يقدموا خدمات دي سيرفيس كوم لي اسيرونس، لي اجونس دو فواياج، انسي دو سويت. او بيان قالك اون فالور مونيتير، يعني قيمة مالية تتحرك بين شكون، بين المؤسسة ولي بارتنير اللي الشركاء تاعها. دونك نشوفوهم هما شكون هما الشركاء. كي تكون الفلو بين المؤسسة، يعني لونتربريز انتر لونتربريز اي سي بارتنير، نقولوا له ان فلو اكسترن، يعني تدفق خارجي. واذا كانت تصرى داخل المؤسسة في حد ذاتها، نقولوا له ان فلو انترن، يعني تدفق داخلي. اوكي، دونك زيدو تفهموا اكثر وش هو التدفق هذا. بالنسبه للمؤسسه، شكون هما لي بارتنير تاع المؤسسه؟ المؤسسه عندها لي بارتنير التاليين. عندنا لي كليون اللي هما الزبائن، ديزولي، الزبائن. عندنا الزبائن هما لي كليون. عندنا لي فورنيسور اللي هما الموردون، اللي نشريو من عندهم سلع، نشريو من عندهم المواد الأولية، نشريو من عندهم التثبيتات اللي هما لي زيموبيليزاسيون، لي ماشين، نشريو من عندهم لي تيغان، الأراضي إلى غير ذلك. دوك نزيدو نشوفوهم كثر مع الدروس الجاية. عندنا ليطا، الدولة، مؤسسات الدولة هي ليطا. كي نقولكم ليطا، مؤسسات الدولة، خاصة تاع من ناحية الضرائب الى غير ذلك. عندنا لي سالاريي. لي سالاريي هما يقول لي واحد علاه ما همش داخل المؤسسه. لا السالاريي يقدر يكون في الخدام، يقدر يكون في ماهوش شيء دائم في المؤسسه، ماهوش من ممتلكاتها حتى نقولوا عليه بلي راهو حاجه انترن، راهو اكسترن. عندك لي مول اللي يشبهوا السالاريي. عندك امبلويي، عندكم travailleur. اوكي. بارتنير التالي هو institution financière. les institutions financières هي المؤسسات المالية. المؤسسات المالية كي نقولوا مؤسسة مالية وش يجي في بالكم؟ نورمالمون يجيو لي بانك، البنك، لا بوست، البريد المركزي، البريد الى غير ذلك. مؤسسات مالية هي جينيرالمون راهي لي بانك. اوكي. عندنا لي زاكسيونير ولا لي بروبريتير. لي زاكسيونير هما المساهمين، المساهمين، ولا ثاني يقولوا لهم دي لي بروبريتير، المالكين تاع المؤسسة. اوكي. اكسيونير بروبريتير سي لا ميم شوز، شويه ماشي لا ميم شوز 100%، مي كاين المؤسسات يكونوا هما اللي فيها بروبريتير ويدخلوا معاه شركاء اللي هما لي زاكسيونير، مساهمين، يعني يدخلوا بصواردهم، بالدراهم، المال،
ولا بالأرض ولا بماشين آلة إلى غير ذلك، يعتبر مساهم. هذو هما لي بارتنير تاع لونتربريز. بمعنى واحد آخر كي يكون ان فلو، يعني يعطيكم اوبيراسيون يقول لكم لونتربريز مع واحد من هاد لي بارتنير راهو ان فلو اكسترن. اوكي. بور لي فلو انترن يصراو داخل المؤسسه، يعني داخل لي ديبارتمون تاع المؤسسه. بار اكزومبل بين الماغازان اي واش ثاني، الماغازان اي اتوليي دو برودكسيون، يعني بين وين لي ستوك ولي زاتولي دو برودكسيون اللي هما ورشات الانتاج، يعني حوايج يعني دي فلو يصراو داخل المؤسسه. مثلا نهزو دراهم من لاكاس الصندوق نحطوهم في لا بنك. بنك ماهيش هنايا كي نقولكم بنك ام سواردي راح نحطهم في لو كونت بانكير تاعي عند لا بنك، في الكونت بانكير، يعني سواردي راح يدخلوا في الكونت تاعي ماشي راح يروحوا لا بنك. هنا راح يكون واحد راح يقول لي سي ان فلو اكسترن، لا سي ان فلو انترن، لاخاطرش راهم من الصندوق تاع المؤسسه الى الحساب البنكي للمؤسسه. اوكي. دونك نشوفوا مع الامثله اللي حنشوفها في الفيديو القادم باذن الله. جو بونس انه واضح وش هو الفلو. فلو هو تدفق لكميه من السلع او الخدمات او قيم ماليه تسرى بين المؤسسه واحد شركائها اللي هما هذو اللي هنا اللي هما لي بارتنير، نقولوا عليهم تدفق خارجي فلو اكسترن، ولا داخل المؤسسه بحد ذاتها نقولوا لهم دي فلو انترن تدفق داخلي. نروحوا نشوفوا لي كاركتيرستيك تاع لو فلو. لي كاركتيرستيك دو فلو. عندنا لو فلو se caractérise par son sens et sa valeur. مادام ما كاين المؤسسه ما كاين طرفين بار اكزومبل، على الاقل كاين طرفين، كاين المؤسسه entreprise ونديرو بارتنير بار اكزومبل بي، احد عندها التدفق هذا كيكون بين زوج، كاين تدفق عنده اتجاه يكون جاي من عند البارتنير رايح للمؤسسه ولا رايح من المؤسسه للبارتنير، راح يكون عنده قيمه. القيمه هذه راح يكونوا اكيد دراهم، خاطرش حنا لا كونطابيليتي تهتم بالقيم بالصوارد، دراهم قيمه. اوكي. راح تكون كاينه كميه ثاني، مثلا شراء سلع تكون كاينه كميه، ولكن لي فلو احنا في المحاسبه الماليه نهتموا بالصوارد ماشي بلا كونتيتي. ثاني حاجه راح يكون عنده ان بوين دو ديبار اي ان بوين داريفي، نقطه انطلاق ونقطه وصول. اوكي. كيما هنا انطلاق من لو بارتنير رايحين للمؤسسه، دونك لو بوين دو ديبار سي لو بارتنير اي لو بوين داريفي سي لونتربريز. اي تقدر تكون لونتربريز هي المام لو بوين دو ديبار كي يكون ان فلو واحد اخر هي لو بوين دو ديبار اي لو بارتنير هو لو بوين داريفي. اسمع عندهم نقطه التدفق كيما الماء، تدفق الماء منين يجي عنده منبع، المنبع هو البوين دو ديبار وين يروح. سا ديبون وين راح، كاين اللي يروح للنهر، كاين يروح للبحر، كاين يروح، المهم سا ديبون وين راح تكون نقطة الوصول تاعو. اذا كتدفق الماء عندهم نفس لو برينسيپ. عندنا باغ اون unité de mesure. l'unité de mesure c'est la monnaie. هنايا unité monétaire كيما حنا سي لو دينار الجزائري. تدفق عنده اتجاه قيمة بوين دو ديبار نقطة انطلاق، بوين داريفي نقطة وصول، وعنده unité de mesure اللي هي دراهم لا موني اللي كيما حنا لو دينار الجيريان. نروحو للنقطة الثالثة اللي هو لا تيبولوجي دي فلو. لي فلو هادو احنا ديجا عرفنا كاين دي فلو اكسترن و دي فلو انترن. لي فلو اكسترن بين l'entreprise et ses partenaires et les flux internes entre داخل au sein de l'entreprise elle-même، يعني entre les départements de l'entreprise. كاين دي تيبولوجي اخرين اللي هما اللي حيعينوا لنا النوع الحقيقي تاع هذاك لو فلو.
premier type c'est les flux physiques ou bien les flux réels يعني التدفقات الحقيقية. كي نقولوا حاجة حقيقية، الحقيقية معناها راهي شيء ملموس tangible، شيء ملموس عندها كمية، شيء ملموس باين واضح كي نشوفوه نلقاوه بلي صح كاينه هاد لا شوز هادي. اوكي il représente des échanges physiques de biens ou de services يعني par exemple prestation de services, des marchandises, matières premières إلى غير ذلك etc. ثم الفلو فيزيك هو كل حاجة ملموسة، c'est des échanges physiques de biens et services. Par exemple نشريو من عند le fournisseur marchandise هذه كمية باينة. اوكي marchandise شكون اللي حتشريها؟ هي المؤسسة l'entreprise يا اخي. ثم لو فلو اللي حيجينا من عند لو فورنيسور فوالا شكون هي؟ سي لا مارشانديز. لا مارشانديز هذه وش هي؟ سي ان فلو، هذا الفلو اللي صرا بيناتنا بين لونتربريز اي لو فورنيسور واش نقولوا سي ان فلو ريال externe خاطرش بين صرا بين لونتربريز اي ان دو سي بارتنير اللي هو لو فورنيسور، وهذه غير لاختاركش ملموسه مارشانديز كميه شيء فيزيائي شيء حقيقي. اوكي دونك نقولوا عليه فلو ريال اكسترن. اي حاجه ملموسه. واحد يقول لي سيرفيس، على السيرفيس ملموس اكيد شيء ملموس. باغ اكزومبل تروح للميكانيسيان باش يعدل لك الطوموبيل، ماشي حاجه ملموسه عدل لك الطوموبيل دونك نقدم لك حاجه، دونك هذيك الخدمه هذيك اللي قدمها لك الميكانيسيان سي ان فلو. باغ اكزومبل هاني نكتبها لكم ميكانيسيان مع لونتربريز ما باش انا واش عندها اون ماشين باغ اكزومبل ماشين باغ اكزومبل. هاد الحاجه اللي قدمها لو ميكانيسيان سي ان سيرفيس دونك سي اون بريستاسيون دو سيرفيس. الميكانيسيان ماهوش داخل المؤسسه خارج المؤسسه دونك راهو فورنيسور. هنايا خاطرش لو ميكانيسيان سي ان فورنيسور دو سيرفيس، فورنيسور دو سيرفيس مورد خدمه ولا مورد خدمات. ميكانيسيان واش قدم لي خدمه اللي هي عدل لي لا ماشين تاعي دونك سي ان فلو ريال اكسترن. اوكي كي نقولوا ميكانيسيان سونال غاز باغ اكزومبل، سونال غاز ثاني راهو بريستاتير دو سيرفيس دونك سي ان فورنيسور دو سيرفيس. ميكانيسيان فورنيسور دي سيرفيس، électricien fournisseur des services ainsi de suite. C'est pour ça راهو من les partenaires تاع l'entreprise donc c'est un flux externe. نجيو لي فلو الاخرين اللي هما لو فلو مونيتير. واش هو لو فلو مونيتير؟ تدفق نقدي. ils sont la contrepartie monétaire des flux physiques. تسمى هما المقابل تاع لو فلو فيزيك تاع المقابل تاع الفلو التدفق الحقيقي. هما المقابل تاع التدفق الحقيقي بيان سور كيما في هذا ليكزامبل لو ميكانيسيان بدنا ان سيرفيس اللي هو عدلنا لونتربريز فلو ريال اكسترن. المقابل من عند من ناحيه حيجي من عند المؤسسه. المؤسسه راح تخلص هذا لو فورنيسور نقولوا عليه فلو مونيتير اكسترن. فلو مونيتير اكسترن. علاش مونيتير؟ خاطرش سي لا كونتربارتي تاع لو فلو ريال يعني المقابل تاع هذيك الخدمه، المقابل تاعها دراهم دونك راح نخلصوا. اكيد السلعه اللي شريتها المقابل تاعها وش هو؟ دراهم راح نخلصوا شيء اكيد. دونك راني واضحه فلو فيزيك لا كونتربارتي تاعو سي لو فلو مونيتير. النوع الاخر اللي هو لو فلو فينانسي. واش هو لو فلو فينانسي؟ راح كاين واحد راح يقول لي نفس الشيء مونيتير سي فينانسي، ماشي نفس الشيء 100%. اروح نقول لكم علاش. les flux financiers ils correspondent à des entrées ou sorties d'argent qui ne sont pas une contrepartie d'un échange physique. يعني هما دخله يعني يدخلوا ولا الخروج تاع دراهم
تدخل دراهم وتخرج دراهم، مي ما همش مقابل تاع تدفق حقيقي، ما همش مقابل تاع تدفق حقيقي. وش معناها؟ بار اكزومبل لي زومبران، القروض. نعطيكم مثال، مثلا شكون من عند نجيبو القرض تاعنا؟ نجيبوه من عند لا بنك، هاهي بنك يا اخي. جبنا المؤسسه جبت من عندها قرض، لونتربريز. القرض هذا من راح يجي؟ راح يجينا من عند لا بنك، نديرو امبران. القرض هذا عنده قيمه، مثلا 50,000 دينار بار اكزومبل، 50,000 دينار جزائري اللي هي 5 ملايين سنتيم بار اكزومبل. لومبران جانا من عند لا بنك. النوع تاع هذا الاخر التدفق هو فلو فينانسيي اكسترن. اكسترن نختارش بين لا بنك و لونتربريز. هنا علاه فينانسي خاطرش ما عندوش لا كونتربارتي فيزيك. مثلا المؤسسه قرضت دات دراهم من عند لا بنك، واش راح ترد للمؤسسه؟ واش راح ترد المؤسسه؟ واش راح ترد لا بنك؟ اكيد راح ترد لها شيء، اكيد راح ترد لها دراهم، يعني راح ترد لها ان فلو فينانسيي. سما المقابل تاع الفينانسيي سي لو فينانسيي. اوكي، دونك سي ان فلو فينانسيي اكسترن. جبت من عندها لا بنك، جبت من عندها صوارد، راح نرد لها صوارد، ماشي راح نرد لها سلعه، راح نرد لها صوارد. دونك سي ان فلو فينانسيي اكسترن. درك عندنا 3 تيب دو فلو، عندنا الفلو ريال et le flux monétaire et les flux financiers. flux réel حاجة ملموسة، حاجة واضحة باينة، bien ou bien des biens ou bien des services، سلع أو خدمات. المونيتير هو لا كونتربارتي تاع الفيزيك، يعني باينه راح نشري سلعه حنسلك الدراهم، راح نجيب خدمه راح يقدموا لي خدمه حنخلصها. دونك سي ان فلو مونيتير. هنايا فينانسي لا كونتربارتي تاعو ماهوش كونتربارتي فيزيك، كونتربارتي فينانسيير بعد. يعني جبت دراهم من عند لا بنك راح نرد لها دراهم، دونك فينانسي في فينانسي. باغ اكزومبل لي سوبفونسيون يجيوني من عند ليطا، الدعم يجيني من عند الدوله. الدوله راح تعطيني دراهم، واحد فيكم راح يقول لي مونيتير، نقول له لا نو نو سي ان فلو فينانسيي اكسترن. نختارش المونيتير لا هو لا كونتربارتي تاع حاجه فيزيك، يعني نعاودو نكرر حاجه فيزيك. دونك نشوفوها ان شاء الله مع لي زيكزامبل. نروحو لهاد ليكزامبل. في ليكزامبل هذا واش قالوا لنا؟ لونتربريز فون دي مارشانديز ا 50,000 دينار، لونكاسمون او كونطون. المؤسسه باعت تبيع دي مارشانديز اللي هما سلع بقيمة 50,000 دينار جزائري، بقيمة 50,000 دينار جزائري. ديزولي، بقيمة 50,000 دينار جزائري. لونكاسمون اون كونطون. واش معناتها لونكاسمون؟ يعني خلصنا اصلا قبل ما نروحو المؤسسه باعت دي مارشانديز. لمن راح تبيع المؤسسه؟ راح تبيع للزبون اللي هو لو كليون. اوكي، ثم هنايا عندنا لوبيراسيون فيها دو فلو. بروميي فلو هو هذا، لونتربريز تبيع للمؤسسه تبيع للزبون بقيمة 50,000 دينار جزائري، بعت له سلعة. الفلو الثاني هو لونكاسمون، يعني خلصنا سور بلاس او كونطون، يعني السلعة تاعو خلصنا سور بلاس. نبداو بالجزء الاول. كما هنايا عندنا الفلو بين شكون وشكون؟ بين لونتربريز نمثلوها بهذا الحرف هكا، وشكون؟ لو كليون. Le client c'est un partenaire, donc on a déjà un flux externe. Ok? L'entreprise باعت السلعة le client. السلعة هذه من عند من راح تجي؟ راح تجينا من عند l'entreprise. Donc le point de départ de ce flux c'est l'entreprise.
point d'arrivée c'est le client. OK. واش بعت لنا marchandise نرمزوا لها بهذا الرمز برك marchandise بقيمة واش قيمة 50,000 دينار جزائري. marchandise à 50,000 دينار algérien. نجيو نوع لو فلو تاعنا لو تيب تاعو هو ان فلو واش هو بعنا سلعة هذه واش هي فلو ريال دونك ريال بين l'entreprise et le client donc c'est un flux externe واضحين. le deuxième flux هنايا هذا لو فلو الاول فلو ريال اكسترن. لو فلو الثاني لونكاسمون او كونطون واش معناها باللي حكمنا الدراهم خلصنا لو كليون لو ميم جور في نفس اللحظه خلصني شكون لو كليون. دونك دوزيام فلو منين راح يجينا من عند لو كليون وين راح يروح للمؤسسه اللي هي لونتربريز. دونك شحال خلصنا لو كليون هنا خلصنا نديرو انكاسمون 50,000 دينار. انكيسينا يعني دخلنا قيمة 50,000 دينار. نهضر على المؤسسة شكون خلصني لو كليون. لو فلو هذا سي ان فلو خلصني على واش خلصني خاطرش بعت له سلعة سما لا كونتربارتي كاينة. لا كونتربارتي سي لا مارشانديز دونك سي ان فلو مونيتير externe نختارش من عند لو كليون لونتربريز. جيسبر يكون هذا الاكزامبل راهو واضح. دوك نزيدو نشوفو دي زيكزامبل في الفيديو الجاي ان شاء الله اللي نحطو نهار السبت. الاكزامبل الثاني هو ان فلو انترن صرالنا داخل المؤسسه. واش قالنا sortie de magasin des matières premières d'un montant de 25,000 dinars pour les ateliers de production. يعني المغازان هو لو ستوك المخزن. قالك خرج لنا من المخزن ماتير بروميير هي المواد الأولية بقيمة 25,000 دينار جزائري. شوفوا هنايا لا كونطابيليتي تحسب على القيمة ما تحسبلكش على لا كونتيتي ما يهمهاش. كاينه محاسبة واحدة أخرى هي اللي تهتم بلا كونتيتي. هنايا خرجت قيمة 25,000 دينار جزائري من المخزون وين رايحة لنا لي زاتولي دو برودكسيون اللي هما ورشات الإنتاج. سمح نديو مادة أولية نديوها لورشات الإنتاج باش تنتج لنا منتوج تام الصنع برودوي فيني. هنايا كاينين دو بارتي. الأولى شكون هو سي لو ماغازان لا دوزيام شكون هما لي زاتوليي دو برودكسيون atelier de production. يا اخي عندنا ماغازان ها هو كي وعندنا لي زاتوليي دو برودكسيون يعني لي فلو تاعنا راح يصراو بين هاد لي دو بارتي. هاد لي دو بارتي وين اكزيستيو الماغازان المخزون تاع المؤسسه ولي زاتوليي دو برودكسيون تاع المؤسسه دونك سي دي فلو انترن. سما الفلو اللي حيجينا من عند لو ماغازان يروح لنا لاتوليي سي ان فلو interne. Ok. Point de départ de ce flux, c'est le magasin. Point d'arrivée, c'est l'atelier. Donc, القيمة تاعو وش هي الساعة؟ لا ماتيير بروميير بقيمة شحال؟ 25,000 دينار جزائري. C'est un flux. في رايكم انتوما وشنو هو؟ كمية تاع مادة هي المادة الأولية راح تخرج من المغازان رايحة للبرودكسيون. سي ان فلو ريال حاجة ملموسة كمية واضحة كونتيتي. فلو ريال صرا داخل المؤسسة دونك سي ان فلو انترن. بون هذا هو لو كور تاعنا. سي لي فلو راهم ساهلين ان شاء الله تكونوا فهمتوهم. هاد لي زيكزامبل برك يعني تكونوا فهمتوا لو كور. وفي الفيديو ان شاء الله الجاي راح نشوفوا فيه تمرين فيه شحال من اوبيراسيون راح نديرو مع بعضنا لي فلو هذو وين تقدروا تفهموهم اكثر واكثر وراح تشوفوا دي زيكزامبل اكثر.